حسن كان يجلس في ركن المقهى المفضل لديه، ممسكا بفنجان قهوته الساخن بين يديه ينظر إلى الشارع المزدحم من النافذة. كان يحب هذا المكان، حيث يمكنه النظر إلى الناس المارين، كل واحد منهم يحمل قصة تختلف عن الآخرين، كما يجد السلام في هذه اللحظات الهادئة. فجأة، جاء صوت مألوف من خلفه. ممكن أولع سيجارة يا حسن؟ ولا لسه بتضيق من ريحة السجاير زي زمان. كان المتحدث رجلاً متوسط العمر، يحتفظ بذكريات عديدة مع حسن من أيام الجامعة. تحول وجه حسن إلى ابتسامة عريضة عند رؤية صديقه القديم، سامر. رد عليه قائلاً بنبرة محبة: لا يا سامر، ما زلت مش محب لريحة السجاير، لكن ليك حرية اختيارك. جلس سامر بجانب حسن، وأشعل سيجارته وبدأ في الحديث عن الأيام السابقة، عن الأصدقاء القدامى وعن حياتهم الحالية. تذكر حسن وسامر تلك الأيام الجميلة في الجامعة، حيث الطموح كان بلا حدود والأحلام كبيرة. تحدثاً عن المواقف المضحكة والمغامرات التي كانوا يقومون بها، وعلاقة الصداقة القوية التي جمعتهم. تغير الحديث عندما نظر سامر لحسن بعيون جادة وسأله عن أحواله الصحية، وبدا أن التحليل الطبي الأخير جعل حسن يقلق بشأن صحته. تردد حسن قليلاً قبل أن يشارك صديقه ما يقلقه، فقال بشجاعة: عندي بعض المشاكل الصحية البسيطة. الأطباء قالوا إنها مجرد ضغط نفسي، وبحتاج أركز على راحتي أكثر وقلل من العادات السيئة. ابتسم سامر، وضع يده على كتف حسن مؤكدا له دعمه الكامل. لازم نحافظ على صحتنا يا صديقي، السنين بتمر بسرعة وما نستوعب إلا لما نواجه الأمور بهذا الشكل. أنا موجود عشانك وكل ما تحتاجه. حسن تنفس بعمق وأحس براحة أكبر بوجود صديقه الوفي قربه. استمر في الحديث، وتناولت المواضيع أكثر عمقاً عن الحياة والمستقبل والتغيرات التي جلبها الزمن، لكن الأهم كان إحساس حسن بأنه ليس وحيداً، وأن ذكرياته القديمة وصديقه القديم بجانبه يدعمونه.